السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم سناء زيدان. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غادي يكونوا فيه بعض الاخبار الملخصه الجديده في فرنسا، وخصوصا مع البارح كان لو 14 جويي كان الاحتفال يعني اهم احتفال وطني، عيد وطني هنايا في فرنسا. قبل ما نبدا هذا الفيديو هذا بغيت نقول لكم بان العالم يشهد حرائق يعني كثيره وبدات بكري هذا العام بسبب الحراره والتغير المناخي بطبيعه الحال. المغرب في تازا، في تطوان، في العرايش، هنايا في فرنسا في لا جيروند هنا فين كنسكن حدا بوغدو، كذلك في افينيون حدا افينيون، في اسبانيا في سلامانكا، في البرتغال عده حرائق يعني في العالم. الله يحد الباس، وكنتمناو باش يقدروا يدخلوا وما تكونش يعني ما يموتوش الناس. مع الاسف ديما كيكون يعني كتحصد واحد الارواح ملي كيكونوا هذا النوع ديال الحرائق، كذلك بسبب ديال الاحتفالات بلو 14 جويي البارحه. كما كتعرفوا ملي كيكونوا هذوك لي فو داكشي، كانت واحد الطفل واخت ديالو مع الاسف لقاو الحتف ديالهم وماتوا. اخت عندها البنت عندها 24 عام والولد عنده 7 سنين ماتوا يعني بسبب الاحتفالات. كانوا قرب بزاف ديك البلاصه، يمكن كان خاص الناس يكونوا بعاد من هكا، كانوا قراب، كانوا 7 ديال الاصابات. لسوء الحظ يعني ماتوا جوج الخوت من نفس المنزل. الله يحسن عوان والديهم. مع الاسف يعني الواحد خصو يكون حذر جدا في هذه الاحتفالات هذه، خص الحذر ثم الحذر. غادي نبدا معكم دابا الفيديو ديالنا غادي نبداو بالدخول المدرسي. المساعده ديال الدخول المدرسي يلا واحد 3 سيمانات ولا 2 سيمانات درت لكم فيديو عليها، شحال غادي يعطيو الاباء، يعني شحال غادي يعطيو لهم ديال الفلوس ولادهم ديال الدخول المدرسي. ولكن كاين واحد المفاجاه، هي ان كما كنت قلت لكم ديجا في الفيديو كاين واحد المطالبه بانهم يزيدوا فيها، لانها ادوات المدرسيه تزاد الثمن ديالها. الادوات المدرسيه تزاد الثمن ديالها ما بين 10% حتى ل 40%. فعلا حسب هذه الجريده اللي غادي نوريكم منها هذا الخبر هذا، المصادر ديالها ان رئيسه الوزراء اليزابيث بورن قالت باللي فعلا غادي تكون واحد الزياده ديال 4% في المساعدات ديال الدخول المدرسي. خليوني هنا نشيل لكم واحد النقطه قبل ما نقول لكم الارقام الجديده ولي بلافون شكون اللي غادي يعطيوها. اول حاجه الناس اللي مسجلين في لاكاف ولا في الام اس غادي تديوها اوتوماتيكمون. الا ما كنتوش مسجلين تسجلوا، يعني ما كديروا حتى اجراء، اي واحد من حقه كيعطيوها له ما بين 6 سنين حتى ل 18 عام. اللي ما بين 16 عام و 18 عام خصكم نتوما تعطيوهم شهاده مدرسيه ديال وليداتكم بانهم مازال كيقراو باش يعطيوها لكم. داك النهار كنت قلت لكم بلي كاين واحد المدينه مدينه ليل فرنسا عطات الادوات المدرسيه لولادهم. ما كنتش كنهضر على الكتب والدفاتر، كنت نهضر على الابتدائي. ما كنتش كنهضر على الكتب والدفاتر، كنت كنهضر على الادوات المدرسيه، يعني الاقلام، لي فوتر، الملونات، المنجره، المسطره. هادو هما الادوات المدرسيه اللي كانت وزعتهم مجانا على اولياء على هذوك التلاميذ. ماشي الدفاتر وماشي الكتب، حيتاش فرنسا كامله حنا شخصيا كيعطيوهم لنا كل عام في الابتدائي. فبغيت نوضح هذه النقطه. دابا باش ما نغلطش في الارقام غادي نخليكم تشوفوا هذا الفيديو هذا باش تشوفوا الارقام الجديده شحال غادي يعطيو. يعني من زادوا هذا 4% هي تقريبا 16 اورو زايده حتى ل 20 اورو على لو مونطون السابق. شوفوا معايا هذه الجريده هذه والمراجع ولا المصادر ديالها، لي مونطون جداد او لا الارقام الجداد من بعد لوغمونطاسيون ديال 4% غادي يكونوا هما 392 اورو فاصله صفر، يعني 0.5 يعني 5 سنتيم باغ اونفون اللي ما بين 6 سنين حتى ل 10 سنين. كذلك 413 اورو فاصله 69 باغ اونفون اجي دو 11 حتى ل 14 اللي ما بين 11 عام و 14 عام. كل واحد 413 اورو فاصله 69. كل واحد ما بين 15 عام و 18 عام غادي يكون يعني المبلغ هو 428 اورو فاصله 02 للطفل الواحد. هادو هما الارقام الجديده اللي يعني ديفوالات عليها هاد الجريده هذه بالنسبه لا رونطري سكولير. غادي نفكركم بلي لي بلافون زعما شنو ما خصكمش تفوتوا في لا في دامبوزيسيون باش تاخذوا هاد الارقام هذه. لي بلافون غادي نقراهم انا وياكم. الا كان عندكم طفل واحد اشارج، لو بلافون ديال 2022 ما خصوش يدوز 25000 اورو 370 اورو. جوج الاطفال 31000 اورو 225 اورو. 3 الاطفال 37000 اورو 68 اورو. على كل طفل زايد غادي تزيدوا 5855 اورو. يعني مثلا عندكم 4 الاطفال غادي تحسبوا 37000 اورو و68
زائد 5855 أورو. فوالا هادشي هو اللي كاين. اذا هذا بخصوص مساعدة الدخول المدرسي. دابا غادي نهضروا على الخطاب التقليدي اللي كيديروا ايمانويل ماكرون او لا اي رئيس فرنسي بمناسبة ديال 14 جويي. الرئيس الفرنسي استضاف جوج ديال الصحفيات في الحدائق ديال قصر الاليزي بمدينة باريس بطبيعة الحال، وهضر على بزاف ديال الامور. في الصراحه هضر على بزاف ديال الامور، منها البرنامج الانتخابي ديالو شنو كانوا مقررين. مي ركز بطبيعه الحال على الحرب في اوكرانيا، ركز على الطاقه، على الطاقه اللي راحنا يعني في ازمه غادي تكون فيها ازمه، اوروبا داخله الازمه ديال الطاقه على العموم. قال بسبب الحرب في أوكرانيا يجب أن نتجهز على أساس أنها سوف تطول. إذن الرئيس الفرنسي لم يكن يعني متفائلا، ولكن أبدى واحد التشاؤم وقال بأن هذه الحرب مازال غادي تطول وخصنا نجهزوا لهذا الشيء هذا. وقال أن الغاز أصبح سلاح حرب، خصوصا بعد يعني أن قطعت روسيا عليهم كاملين الغاز. لذلك سوف أطلب من الآن أن نحرص على استغلال الطاقة أقل. يعني قال يجب أن نستهلك أقل مما نستهلك. قال بأنه كيدعي كاع المواطنين وكاع الشركات وأي واحد باش نستغلوا الطاقة أقل. بحال دابا عندنا شعلة الضو في النهار خصني ما نشعلهاش، خصني نطلع الريدو ندير الضو ديال الله المجانية. المهم شي مرات ما كنقدروش يعني كاين الحراره كتدخل الحراره كتوصل شي مرات 40 هاد الايام هادي. هضر كذلك على الاصلاح ولا لا ريفورم ديال لاسيغونس شوماج. قال بان ابتداء من هذا الصيف، يعني قال هو الجمله قال لا يوجد نموذج اجتماعي اذا لم يكن هناك عمل لتمويله. قالك باش يكون واحد نموذج اجتماعي باش نقدروا نعطيو لازم داكشي خاص يكون الخدمه. لذلك قال زعما لذلك يجب أن نذهب بعيدا في إصلاح الشوماج. قال غادي يمشي بعيد ابتداء من الصيف في إصلاح الشوماج. وقال كذلك بأنهم سيهتمون على يعني على تطبيق الإصلاح كذلك بخصوص الإرث. قال بخصوص الإرث كما كتعرفوا هو في البرنامج الانتخابي ديالو قال بلي أن أي شخص كياخذ الإرث غادي يبقى يخدم واحد العدد ديال الساعات في الشهر، يبقى يخدم واحد العدد ديال الساعات في الشهر ولا ما يعطيولوش الإرث. حاليا مازال ما طبقوهاش، مي قال بانهم غادي يبداو يطبقوها. وقال يجب ايضا اصلاح لي ليسي بروفيسيونيل، الثانويات المهنيه، لي فورماسيون لي ليسي بروفيسيونيل. يعني هو دائما نفس الحوايج اللي كيقولهم كيهضر فيهم دائما. اما بالنسبه للتقاعد فقال ابتداء من الصيف ديال 2023 ماشي هذا ديال 2022 ولكن ابتداء من الصيف ديال 2023 يجب بدء تطبيق الاصلاح. اصلاح راكم عارفينه هو ديال 65 عام يخرجوا الناس للتقاعد ابتداء من 65 عام، ماشي بحال اللي كاين دابا شي كيخرج على 60 شي كيخرج على 62 وكل واحد وكيفاش. فوالا اذا نركز بزاف على الازمه ديال الطاقه، وهي الشغل الشاغل حاليا ديال الاوروبيين لانهم خايفين يجي فصل الشتاء وما يكونش كاين الغاز، وهما مازال ما لقاوش البديل للغاز الروسي. كذلك في واحد الخبر وبنفسه تقريبا هو جيرالد دارمانا وزير الداخليه ركز على واحد الحاجه في لي تيتر دو سيجور. غنخلي لكم هنا العنوان ديال المقال. لي تيتر دو سيجور ماشي لا كارت ريزيدون، ماشي لا كارت ديال 10 سنين. بالنسبه لا كارت 10 سنين اللي كيديها اول مره في شي حالات بالنسبه لا كارت ريزيدون كنعرفوا بان كاين واحد الفئه معينه ماشي كلشي الناس من كيبغيو يطلبوا لا كارت ريزيدون ديال 10 سنين كيدوزو لو تي سي اف اللي هو امتحان ديال اللغه الفرنسيه، وخاص يكونوا عندهم ادو نيفو ادو. حنا ما كنهضروش على هادشي دابا، حنا كنهضروا عاد على لو تيتر دو سيجور. هاد لو تيتر دو سيجور حتى هو غادي يكون مبازي على واحد المعرفه واخا تكون قليله ديال اللغه الفرنسيه. مازال ما عرفناش يعني مثلا يمشي شي واحد يطلب يدي ديال عام ومن يطلب اللي موراه مثلا باش يعطوه 4 سنين ولا باش يعطيوه 5 سنين ولا باش يعطيوه ديال عامين غادي يطلبوا له واحد النيفو ديال الفرنسي. هذا هو الجديد حسب جيرالد دارمانا انهم غادي حتى لو تيتر دو سيجور بالنسبه لي زيترونجي منين ما بغات تكون الجنسيات ديالهم وحتى الجزائريين، لان مكتوب في المقال يعني مركزين حتى على لي زالجيريان بوتيتر هما في حالات اخرى ما كيطلبوا لهمش المعرفه ديالهم باللغه الفرنسيه، ولكن هنا حتى هما معنيين بالامر
غادي يبقى يتطلب واحد النيفو ديال اللغه الفرنسيه، غادي يبقى يتطلب ان نيفو دو فرونسي. ما حناش عارفين شحال يعني، واش A1 واش شنو هو، ولكن هذا هو الجديد بالنسبه لي تيتر دو سيجور اللي مازال ما بداوش كيطبقوه. هنا غادي نستغل الفرصه بالنسبه للناس اللي غادي يبدلوا ولا غادي يدفعوا لا كارت دو سيركيلاسيون مينور هنا في فرنسا. ما تخلعوش، راه ما بقاوش كيعطيو لا كارت اللي كتعرفوا صغيره، غادي يعطيوكم في الاول ورقه فيها شي 5 سنين، جو كخوا 5 سنين، ورقه مجرد ورقه عاديه. كنصحكم باش ديروا لها الفوتوكوبي باش تسكانيوها وتخليوها عندكم في البورطابل. ممكن بزاف يكونوا فيكم مسافرين دابا للمغرب، طيحوا في شي بوليسي ولا في شي ديواني سواء في اسبانيا اولا في المغرب، ما كيعرفوهاش، جديده عليهم اول مره كطيح في يدهم. ما تفاجئوش وما تخافوش، يعني هذا واحد الروتين عادي الا طحتي في شي واحد عمره ما شافها. المهم الا عطاوكم مجرد ورقه وما عطاوكمش لاكارت ديك الصفراء الصغيره، فهذا عادي، هذا هو الجديد مع الاسف. يعني مجرد ورقه بسيطه، آه يعني ممكن تلفلك، ممكن تزور، ممكن بزاف ديال الحوايج. فوالا، اذا هذا بخصوص لو تيتر دو سيجور، حتى هو غادي يوليو يطلبوا فيه واحد النيفو ديال اللغه الفرنسيه. دابا غادي نجيو لو بروتوكول سانيتير ديال لونطري سكولير. لو بروتوكول سانيتير ديال لونطري سكولير، وزاره التعليم كانوا داروا، وزير التعليم دار اجتماع بخصوص كيفاش غادي يكون لو بروتوكول سانيتير. بصراحه لو بروتوكول سانيتير ما غاديش يتبدل نهائيا، غادي يكون حسب المجتمع هكا كتبين. الا مثلا غادي يدخلوا تلامذ عادي، غادي يقراو عادي، غادي يقراو يعني الى المهم حنا الموجه السابعه كيك صافي داز لو بيك ديالها، حنا رحنا في الموجه السابعه وداك لو بيك وصلت للذروه ديالها، طلعت ودابا راها نازله. داكوغ، مي اوكاو زعما مور شهر 8 كانت شي حاجه اخرى، قالوا بان كلشي غيقرا بريزونسيال، يعني كلشي غادي يكون حاضر، ما عدا اللي في الليسي يقدروا يقراو ا ديستونس. بالنسبه لي ماسك مثلا، قالوا الا كانوا فارضينه في المجتمع في اي مكان، في المقاهي، في لي سونتر كوميرسيو كذا وكذا، غادي يفرضوه كذلك في المدارس. فوالا، بالنسبه للرياضه غادي يركزوا عليها باش انها ما امكن تكون في الهواء الطلق. فاذا هذا هو اللي كان، ما كاينش شي تغيير كثير، ما كاينش شي حاجه كثيره. انا ما غاديش نبغي نزيد نطول عليكم في هذا الفيديو هذا، جيت لخصت لكم باختصار هذا الموضوع هذا او هذا الجديد في فرنسا، خصوصا على المساعده والزياده في المساعده ديال الدخول المدرسي. تهلاو لي فراسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. كنت غادي ندير لكم موضوع على كيفاش تدفعوا في فيزا توريست الاهل ديالكم ولا الناس اللي كتعرفوا. في الصراحه ديغنيغمون ما كاينش تفاعل كثير في القناه، فعلى داكشي بغيت ناجلو شويه حتى يكونوا الناس كثر مهتمين باش يتشاف كثر، حيت هذا السؤال كيجيني بزاف. السلام عليكم، تهلاو لي فراسكم حتى الفيديو الجاي. ما تنساونيش بلي جيم لي جيم لي جيم ولو بارطاج. السلام عليكم.